بص يا معلم، عاوزك تسمع كلامي للاخر وتجيب ورقة وقلم وتكتب ورايا اللي هقوله، وعاوزك تذاكره كويس لانه هينفعك. ولو انكرت تبقى جاهل وعاوز تراجع نفسك وتشوف حد يفرمط دماغك ويفهمك ان مصر كبيرة غصب عنك وعصب الدول العربية، بل انها عصب الشرق الاوسط. شئت ام ابيت، شئت ام ابيت. وسيبك من اللي بتشوفه على النت والخلافات وان اقتصادها ضعيف والهري ده. دي ورقة هتتلف وهنحطها بطيبة قلبك وقت ما يتفرض علينا الحرب. تاني نقطة هكلمك فيها بالصورة الأكبر ومش هصغر المشهد. في 2-3 على تيك توك عمالين يشتموا بالمصريين. لما نزلت الفيديو اللي فات كان في شوية عيال بتشتم بالمصريين كالعادة، ولعبنا مع بعض ورديت عليهم بالجزء اللي يخصهم، وبكده واحدة بواحدة وكل واحد عارف مكانته وعارف قيمته. ونقف هنا ونحط نقطة من أول السطر، وهقولك لما تيجي تتكلم عن مكان الدولة بين الدول الكلام هيختلف ونبرة الصوت هتعلى وهتسمع حاجات أول مرة في حياتك هتسمعها. وعاوزك بقى تجادل وهات من هنا وهناك وحاول تشكك واحرق نفسك أكتر وأكتر. الناس اللي عمالة تهاجم مصر وعمالة تشحن بشعبها وتهين جيشها وتقلل منه وعاوزاه يدخل بحرب، أقسم بمن أحل القسم لو مصر دخلت الحرب دي لا هتشوف جهنم على الأرض ومحدش يتمناها، لأن الكل هينضر والكل هيتأذى. الناس اللي متخيلة ان اللي بيحصل بفلسطين هو نفس مفهوم الحرب اللي ممكن يشوفوه لو مصر دخلت بحرب تبقى محتاج تذاكر تاني. وده مش هيقتصر برضه على سفينة نحجزها وهي معدية من قدام شواطئنا زي ما اخواتنا اليمنيين ما عملوا. وعاوز اذكرك بان مصر ضربت ايلات بملعبهم، ومش هقول ارضهم لان دي ارض فلسطينية، بس مش هو ده اللي هتشوفه لو مصر دخلت الحرب دي. فاي حد هيحاول يدخل مصر اللعبة دي ويقارن مصر باليمن او بحماس ويتهمها بالتقصير والتخلي عن فلسطين تبقى ما ذاكرتش كويس. اللي عاوزك تفهمه من الكلمتين دول ان لعب الكبير بيختلف، ووقت ما الكبير ما هيضرب العالم حرفيا هيولع. اللي بيحصل بفلسطين مختلف عن المشهد اللي ممكن تشوفه لو مصر دخلت الحرب دي. واهلنا بفلسطين واي شخص من اخواتنا العرب فاهم كويس وعارف كويس الكلام ده، لان بمجرد قرار الحرب يطلع من مصر مفيش دولة عربية هتلاقيها بعيدة عن المشهد. وسيبك من كل الخلافات اللي بتشوفوها، والحرب جاية واعتقد ان هي قريبة قوي، لان مصر مش هتسمح تسيب شبر واحد من ارضها وتهجر اهل غزة لسينا. وقتها يا معلم عاوزك تيجي تقعد على التيك توك وتقول لي ايه رأيك في اللي انتوا بتستهينوا بيه دلوقتي. عاوزك تفهم ان قرار الحرب من مصر معناه مصر وكل الدول العربية بلا استثناء، بل ان